السلام عليكم ورحمة الله. اليوم 30 شهر 11 2025، داز واحد ال live مهم مع الأستاذ ياسين اللي كيهضر فيه على أول خطوة مهمة اللي هي market research زائد ال product research، يعني السوق اللي غتخدم فيه زائد المنتوج اللي غتخدم عليه. ها هو ال post، شي غادي نبدا معكم اهم واول واهم مرحلة اليوم. La date ديال live 30 11 2025 وال time 1:30. بصراحة انا ما تمكنش نحضر ال live بحكم هذيك الوقيته كيكون عندي ال cours في l'académie، حتى انا كنقرا ال week-end، ولكن غادي نلقى ال live مسجل. فحتى انت ولا انت الا بغيتي تتبع معنا هذا ال process من A تال Z، كيفاش تخدم ال e-commerce من A تال Z، تطبيق مع واحد الاستاذ اللي تبارك الله واصل في المجال، غتلقى ال lien في ال bio ديالي، غادي تدخل دير الاشتراك ديالك وغتلقى ال live مسجل، وطبقت انت معنا ولا حتى انت طبق معنا داكشي اللي كيدار. والتوفيق للجميع. هذا جهدي لكم، ما خزنت عليكم والو، ما بغيتش نستافد راسي، انا كن partager معكم حتى نتوما داكشي اللي كاين. التوفيق ان شاء الله.